باش نحكيكم الحكاية من الاول. انا مانيش مدرب تبان، مركبتي تكسرت وطحت من السماء، جيت في حجر برهوت. صح طائر هذا، انت جاي من الفضاء، انت فضائي. لا انت فضائي. يا انت هابط من السماء، انت فضائي. انت هو الفضائي. لا logique هو. اطلع بيهم. شنو؟ اعطيني ارخص حاجة عندك. يتعاوني يصلحوا المركبة. ما فهمتش انا الكرهبه كيفني هذيك باش تمشي ولا جاني يا معلم. انت وبوك وزيد صاحبك. ما فيهاش عجيب. يصلعني بيه كيفاش ما فيهاش عجيب. C'est qui ce type؟ شكون هذا قاعد تبرر له؟ ياسين خطيبي. حب حياتي باش يطيروا لي بيه. شو اسمه المجرة بتاعه؟ مليانة. يعني اي واحد كي تخزر له تتحول تولي كيفه. احنا لهنا على كوكب الارض الناس كل حاجتنا بالفلوس. شكون ينجم يجيب بنزيمه لسكره؟ خممت برشا نقلها. جنرال كلمني وقال لي هما باش يحتلوا الكوكب، ما فما كان برهومي نجم يمنعنا. برهوم مش داخله راه. والله اذا ما نطلعك وين تسكن ونجي لدار. وصوتها باهي. شكون؟ فما قنبلة! يا ناري على الكوكب يا ناري. مش تكلم دبر راسك.